يعني كيتبدلوا selon les besoins de l'entreprise. Reprenons l'exemple précédent. L'exemple نتاعنا راه هو les unités produites. هاد لا لين اللي كانت عندنا قبيله les unités produites وعندنا la consommation de matières premières. هادشي اللي درنا في لو طابلو نتاعنا. دابا بغينا نحسبوا شنو لو coût unitaire des matières. Le coût unitaire des matières. يعني à un niveau de production de 500 unités produites, ça nécessite 10 000 dirhams de matières premières. يعني كل 500 unité produite كتحتاج 10000 درهم نتاع les matières premières. حنا بغينا نحسبوا دابا واحد l'unité produite شحال خصها نتاع les matières premières. واحد l'unité produite شحال خصها نتاع les matières premières. دونك هاد 10000 درهم غادي نقسموها على 500. نديرو 10000 مقسوم على 500 وغادي نعرفوا شحال بالدرهم كتحتاج واحد لونيتي برودويت. دونك الا درنا 10000 مقسوم على 500 غتعطينا 20 درهم. يعني كل اونيتي برودويت كتحتاج 20 درهم تاع لي ماتيير بروميير. نفس الشيء غنديرو في لا دوزيام كاز. غادي نديرو 20000 درهم مقسوم على 1000 غتعطينا عاوتاني 20. تعطينا 20 درهم. 20000 مقسوم على 1000 غتعطينا 20. وإلا درنا عاوتاني 30000 درهم نتاع لي ماتيير بروميير نقسموه على 1500 اونيتي برودويت غتعطينا عاوتاني 20 درهم. حتى بوغ لا ديرنيير راه عندنا 40000 نتاع لي ماتيير بروميير. 40000 درهم نتاع لي ماتيير بروميير نقسموها على 2000 unité produite غتعطينا 20. Très bien. On remarque quoi? On remarque que les charges variables sont proportionnelles au niveau d'activité. هادشي لاحظناه قبيله. لاحظنا بأنه les charges variables هنا les matières premières ils sont proportionnels au niveau de l'activité. شنو معنى تاع proportionnel؟ يعني كيتزادوا بنفس النسبة. كيتزادوا بنفس النسبة مع الزيادة نتاع لا برودكسيون. إذا هنا تزادت لا برودكسيون من 500 ل 1000. من 500 ل 1000 شحال باش تزادت لا برودكسيون؟ تزادت ب 100%. باش تزادت حتى لي ماتيير بروميير تزادوا ب 100%. 10000 يعني لو دوبل. 500 ل 1000 راه سي لو دوبل. حتى 10000 ل 20000 سي لو دوبل. كنلاحظوا بأنه كنقولوا لي شارج فاريابل ils sont proportionnels au niveau de l'activité. داكور. ولكن لا رومارك اللي غادي نزيدوها هنا au niveau unitaire. ولكن au niveau unitaire إلا بغينا نهضروا على شاك unité produite ما كيتبدلوش لي شارج واخا هما ils sont variables يعني au niveau global. هنا إلا كنا كنهضروا على كلشي على لا برودكسيون يعني les charges هما la matière première ولا la consommation des matières premières sont des charges variables. ولكن إلا جينا نهضروا au niveau unitaire ولا unitairement les charges variables sont constantes. les charges variables sont constantes يعني ديما كنقولوا واحد l'unité produite كتحتاج 20 درهم. واحد l'unité produite كتحتاج 20 درهم تاع لي ماتيير بروميير. ومن تما شحال ما زدنا لا برودكسيون شحال ما كنزيدوا لا كونسوماسيون دي ماتيير بروميير. دونك هذه هي لا رومارك اللي غادي نقولوا دابا. unitairement les charges variables sont constantes. Très bien. Petit 2, les charges fixes. Ce sont des charges indépendantes de l'activité. Elles sont liées à la structure de l'entreprise. يعني قلنا les charges sont هاد النوع نتاع les charges اللي هما les charges fixes كيتسموا aussi les charges de structure. Les charges fixes ou de structure ce sont des charges indépendantes de l'activité. يعني مستقلين على la production ولا على le niveau d'activité de l'entreprise كيبقاو fixe quel que soit le niveau de production. Ils sont liés à la structure de l'entreprise. يعني كيفاش شنو هي لا ستركتور دو لونتربريز. شنو هو دابا هنا كنهضروا على باغ اكزومبل لو لويي وعلى لو ماتيريال دو لونتربريز ايتترا.
le loyer, exemple de charge fixe, vous avez les loyers, l'amortissement, la prime d'assurance. prime d'assurance حتى هي غادي نقولوا prime d'assurance يعني كتبقى constante quel que soit le niveau d'activité. هنا les salaires بالنسبه لي صالير نقدروا نقولوا راه عندنا تقدر تكون اون بارتي فيكس وتقدر تكون عاوتاني اون بارتي فاريابل. مثلا كاين دي سالاريي اللي كيتخلصوا واحد لو سالير ان فيكس مونسيوال كيل كو سوا لو روندمون يعني كيما بغا يكون لو روندمون تاعهم. ولكن كاين دون دوطخ كا في كيلكو زونتربريز كنلقاو لو سالير او روندمون يعني على حساب شحال هو لو روندمون تاع لو سالاريي، شحال هي لا برودكتيفيتي نتاعو. اذا لي سالير نقدروا نسميوهم غادي نشوفوا دابا لو باراغراف اون بوتي 3 كيتسموا لي شارج سيمي فاريابل يعني تقدر تكون فيهم ولا ميكست تكون فيهم واحد لا بارتي فاريابل وواحد لا بارتي فيكس. دونك غادي نكملوا دابا مع لي شارج فيكس ديالنا. عندنا في هذا ليكزومبل غناخذوا ليكزومبل اللي خدمنا عليه قبيله اللي هو لو لويي. دونك هذا لي دوني هادو جبناهم لا ميزون سيتوياسيون كما كتلاحظوا، ولكن دابا غادي نحسبوا لو كو يونيتير دو لويي. غادي نحسبوا لو كو يونيتير دو لويي. هو لو لويي يعني جلوبالمون راه كيبقى فيكس 7000 درهم كيلكو سوا لو نيفو دو برودكسيون. ولكن الا جينا نحسبوا لو كو يونيتير دو لويي شنو غادي نديرو؟ 7000 درهم تاع لو لويي نقسموها على 500 يونيتي برودويت ونشوفوا شحال غتعطينا. دونك 7000 مقسومه على 500 عطاتنا 14 درهم. هادشي كيعني بانه à un niveau de production de 500 unités on dépense 14 dirhams de loyer pour chaque unité produite. ولكن غير في هذا لو نيفو دو برودكسيون دو 500. الا كنا غنجيو غير 500 يونيتي راه ديك ال 500 يونيتي راه كنفقوا عليها 14 درهم نتاع لو لوي. نشوفوا دابا ان نيفو دو برودكسيون دو 1000 يونيتي. شنو غادي نديرو؟ 7000 درهم نتاع لو لوي غنقسموها على 1000 يونيتي برودويت. 7000 مقسومه على 1000 غتعطينا 7. دونك هنا 7. اذا كتلاحظوا بانه لو كو يونيتير دو لويي نقص. امتى نقص؟ فاش زدنا لو نيفو دو برودكسيون. فاش تزادت لا برودكسيون من 500 حتى وصلنا ل 1000 يونيتي برودويت كينقص. شنو اللي كينقص؟ كينقص لو كو يونيتير ديال هاد لو لويي واللي هو اون شارج فيكس. هو نورمالمون سي اون شارج فيكس، ولكن او نيفو يونيتير كنلاحظوا بانه لي شارج فيكس او نيفو يونيتير هما غادي نقولوا ils sont variables، ولكن شنو مازال il diminue avec l'augmentation du niveau de production. نشوفوا عاوتاني في لو نيفو دو برودكسيون دو 1500 غنديروا 7000 درهم مقسومه على 1500 غتعطينا 4.66. عاوتاني لو كو يونيتير كينقص غادي وكينقص. كنهضروا هنا على اون ابسوربسيون، كنهضروا على واحد لابسوربسيون ديال لي شارج فيكس. اون ابسوربسيون دي شارج فيكس يعني بلوس لو فوليوم d'activité est important. شحال ما كان لو نيفو d'activité est important يعني لو نيفو دو برودكسيون كيكبر غادي وكيكبر، بلوس لي شارج فيكس par unité produite sont faibles يعني غاديين وكينقصوا. غاديين وكينقصوا لي شارج فيكس او نيفو يونيتير. نحسبوا لا ديرنيير غادي نلقاوها قل مازال من 4.66. غادي نديرو 7000 مقسومه على 2000 تعطينا 3.5. 3.5. اذا شنو اللي مزيان بالنسبه لونتربريز؟ بالنسبه لونتربريز ولا كاع لي زونتربريز كيلعبوا على لي شارج فيكس باش كيوصلوا لسكون لابيل ليكونومي ديشيل، باش كيديروا اون ابسوربسيون دي شارج فيكس يعني شحال ما زادوا في لو نيفو دو برودكسيون ديالهم راه مزيان. علاش؟ حيتاش هنا لامبورطونس دي شارج فيكس غادا وكتنقص. لامبورطونس دي شارج فيكس قلنا كتولي فابل avec l'augmentation du niveau de production. On remarque que les charges fixes restent fixes quel que soit le niveau de production ou le niveau d'activité. هادشي لاحظناه
au niveau global 7000 درهم تاع le loyer هي quel que soit le niveau d'activité. ولكن شنو هي la deuxième remarque اللي غادي نزيدو au niveau unitaire. Unitairement, les charges fixes sont variables et diminuent avec le niveau, avec l'augmentation du niveau de production. C'est-à-dire, plus le volume de production est important, plus les charges fixes sont faibles. Voilà. On passe maintenant à petit 3. On va prendre ici l'exemple des salaires. Puisqu'au niveau des salaires, dans notre exemple, on a une partie fixe de 1000 dirhams avec un niveau de production de 0. Donc la charge de 1000 dirhams de salaire, elle est fixe. À un niveau de production de 0, on va dire 1000 dirhams de salaire. Donc ce sont des charges qui comprennent une partie variable et une partie fixe. Ils sont liés à la structure de l'entreprise également. Donc on a des charges semi-variables ou là ce qu'on appelle aussi des charges mixtes. يعني كتكون فيهم واحد لا partie variable ou واحد la partie fixe. Donc هنايا في هاد لي سالير في هاد l'exemple نتاعنا شفنا بانه لو سالير لي سالير هما 1000 درهم pour un niveau de production de 0 كنزيدو 500 unités de production 500 unités produites كنزيدو معاها شحال 400 درهم نتاع لي سالير. دونك هنايا غادي نديرو les parties fixes ou les parties variables. Donc pour une partie fixe il y a 1000 dirhams. Pour la partie variable c'est 0. غادي نقسموهم على جوج. دونك هنايا عاوتاني عندنا 1400 راه عندنا فيها شحال 1000 درهم اللي هي كتبقى فيكس وعندنا شحال فاريابل 400 درهم اللي هي فاريابل. لا ميم شوز هنايا توجور عندنا 1000 درهم فيكس ولكن عندنا هنا 800 درهم فاريابل وهنا عندنا توجور 1000 درهم فيكس وعندنا 1200 درهم فاريابل. 1000 درهم فيكس عندنا 1600 variable. Voilà, donc هنا في la partie variable حنا كنزيدو 400 درهم toujours كنزيدو 400 درهم pour chaque 500 unités produites. ولكن la partie fixe راه كتبقى هي toujours 1000 درهم نتاع les salaires qui est fixe. Très bien.